ادعاءات عائشة طبعا كثيرة لا حصر لها، كانت تكذب، هي تختلق الأمور كثيرا، تريد بأي شكل من الأشكال أن تعظم نفسها في عيون الناس. فمن بين ما ادعته عائشة أيضا أن رسول الله صلى الله عليه وآله مات وهو في حجرها. وهنا بالفعل الإنسان يتعجب، هي من جهة تدعي أنها لم تعلم بدفن رسول الله إلا في ليلة الأربعاء لأنها سمعت صوت المساح فقط، وهذا يشير إلى عدم اكتراثها بأمر رسول الله صلى الله عليه وآله، عدم اهتمامها. فكيف تدعي بأن رسول الله مات وهو في حجرها؟ لهذه الدرجة كانت مهتمة برسول الله صلى الله عليه وآله؟ دعونا نلقي الضوء على هذه الجزئية قليلا حتى نكتشف أكذوبة من أكاذيب عائشة. روى البخاري في صحيحه في الجزء 5 الصفحة 141 عن عائشة قالت: إن من نعم الله علي أن رسول الله توفي في بيتي. دقق، تقول توفي في بيتي، هي أول من زعمت أن هذه الحجرة النبوية بيتها بعدما استولت عليها. طبعا توفي في بيتي وفي يومي. رسول الله كان مقسم الأيام الأسبوع أو الأيام بشكل عام على زوجاته، كل يوم يقضي هذا اليوم عند واحدة من زوجاته. فتقول عائشة كان في يومي هو توفي في نفس هذا اليوم. نترك هذا. تقول: وبين سحري ونحري. سحري يعني حنكي، ونحري هذا النحر. زين، تقول توفي هنا، يعني إذن أنا كنت مسندته هكذا إلى صدري حاني عليه محتضنته كنت قد احتضنته وهو مات بهذه الحالة، مات بهذه الحالة. فتريد أن تفخر يعني بهذه الكيفية، مات بين سحري ونحري. طبعا هنالك روايات كثيرة تضيف فيها شوية عائشة بعض البهارات الهندية ماكو، مثلا أنه ريقي اجتمع مع ريقه في آخر اللحظات. يعني شوف بعد ريقها لما اجتمع مع ريق النبي صلى الله عليه وآله، ما أدري أخذت سواكا ومضغته ثم وضعته في فمه الشريف وكان يستاك فيه قبل ما يموت، ولذلك ريقه اجتمع مع ريقي. آخر لحظة يعني آخر زاد رسول الله من الدنيا ريق عائشة. شوف يعني المهازل. على أي حال نترك احنا أمر التعليق على هذه البهارات الهندية. المهم عندنا هو البحث في أصل الموضوع، هل أن ما تدعيه عائشة حق أم باطل كذب؟ تقول عائشة: إن من نعم الله علي أن رسول الله توفي في بيتي وفي يومي وبين سحري ونحري. زين. أيضا في رواية أخرى يرويها البخاري في الجزء 5 الصفحة 143 يقول: ذكروا عند عائشة أن عليا كان وصيا. رواية جدا مهمة. ذكروا يعني جاءوا إلى عائشة وقالوا لها: علي وصي رسول الله صلى الله عليه وآله. وطبعا إذا المخالفين كانت عندهم نسبة من الذكاء يفهمون بمقتضى هذه الرواية أن القول بأن عليا وصي رسول الله كان قد ظهر منذ قديم الزمان، منذ الصدر الأول، منذ أيام ارتحال رسول الله صلى الله عليه وآله، وإلا لما كان قد ذكر هذا الأمر لعائشة. فإذا أينما يفتريه المخالفون وما
زعموه من بهتان بأن القول بالتشيع، أي القول بأن عليا وصي رسول الله، لم يظهر إلا في زمان متأخر لما جاءت الشخصية الأسطورية التي تسمى عبد الله بن سبأ اليهودي، وأشاع في الناس نظرية أن عليا وصي رسول الله. أتعقلون أم لا؟ بخاريكم يروي يقول: ذكروا عند عائشة أن عليا كان وصيا. إذن كانت هنالك جماعة بعد ارتحال رسول الله صلى الله عليه وآله في الفترة الأولى كانت تعتقد بأن علي بن أبي طالب هو الوصي الشرعي. إذن هذا الاعتقاد كان اعتقادا راسخا قديما أصيلا، لا أنه مبتدع جاء فيما بعد. وذكروا عند عائشة أن عليا كان وصيا، فقالت: متى أوصى إليه وقد كنت مسندته إلى صدري، أو قالت حجري، فدعا بالطست فلقد انخنث في حجري، مات وسالت روحه في حجري، فما شعرت أنه قد مات، فمتى أوصى إليه. تريد عائشة بروايتها هذه أن تكذب أمر كون أمير المؤمنين عليه السلام وصي رسول الله. بماذا؟ تقول أنه مات عندي في حجري وأنا مسندته إلى صدري وما شعرت به إلى أن مات، فمتى أوصى إليه؟ لو كان قد أوصى إليه لكنت أنا أعلم بذلك. مع أنه طبعا هذا الرد من عائشة رد جاهل، لأنه قد يصح أن المرء يوصي للموصى إليه لا في ساعة الاحتضار، وإنما قبل ذلك بكثير، قبلها بأيام، قبلها بشهر. ما هي المشكلة؟ يوصي، يقول هذا وصي، ما هي المشكلة؟ لكن تريد عائشة بأي نحو من الأنحاء، هم من جانب تحارب العقيدة الإسلامية التي إحدى ركائزها أن عليا وصي رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن جانب آخر تريد أن تثبت فضيلة مختلقة لها أو منقبة مختلقة لها، تقول فيها أنه رسول الله ما مات إلا وهو في حجري وأنا مسندته إلى صدري. طيب، هذا الادعاء الذي جاءت به عائشة هل كان ادعاء صادقا أم لا؟ نوكل الأمر إلى أم سلمة رضوان الله تعالى عليها، زوجة رسول الله صلى الله عليه وآله، وأم المؤمنين حقا، التي لم تخن رسول الله، لم تنقلب عليه، بقت وفية له، قرت في بيتها، التزمت بالتقوى. هذه أم سلمة التي نضعها على رؤوسنا، هي بنفسها تكفلت بالرد على ادعاء عائشة هذا، وتثبيت حقيقة أن علي بن أبي طالب صلوات الله عليهما إنما كان هو الذي بقى مع رسول الله صلى الله عليه وآله في آخر لحظات حياته، ولم يمت الرسول إلا وهو في حجره، وبذلك تثبت كونه وصي رسول الله صلى الله عليه وآله. وهذا ليس برواياتنا، بروايات المخالفين. الرواية يرويها الحاكم في المستدرك في الجزء الثالث الصفحة 138 عن أم سلمة قالت: والذي أحلف به، يعني والله تقسم، إنه كان علي أقرب الناس عهدا برسول الله، أقرب الناس عهدا برسول الله. عدنا رسول الله غداة وهو يقول، يعني في الصباح في الفجر نفس يوم الاثنين، جاء علي جاء علي مرارا، كان رسول الله يكرر دائما ينادي: أجاء علي؟ هل جاء علي؟ دائما يكرر هذا في يوم الاثنين منذ الصباح. فقالت فاطمة عليها السلام: كأنك بعثته في حاجة. قالت: فجاء جاء بعد ذلك، فظننت أن له إليه حاجة،
أن النبي له حاجة خاصة، كلام خاص مع علي بن أبي طالب. فخرجنا من البيت فقعدنا عند الباب، وكنت، تقول أم سلمة، من أدناهم إلى الباب، أقرب النساء إلى الباب، فأكب عليه رسول الله صلى الله عليه وآله، وجعل يساره يسر إليه أمورا ويناجيه من النجوى، ثم قبض رسول الله صلى الله عليه وآله من يومه ذلك، فكان علي أقرب الناس عهدا. أقرب الناس عهدا برسول الله، يعني آخر شخص التقى برسول الله صلى الله عليه وآله وحضر عنده في ساعة الاحتضار، في آخر ساعاته ولحظاته في الدنيا صلى الله عليه وآله. فكيف تقول عائشة أنه الرسول مات وهو في حجري، والحال أنه كان علي أقرب الناس به عهدا، وما توفي إلا وهو عنده؟ هذه الرواية أيضا التي يرويها الحاكم يعلق عليها بأنها رواية صحيحة، قال هذا حديث صحيح الإسناد ولم يخرجه، يعني لم يخرجه البخاري ومسلم. ولماذا لم يخرجه؟ يعلم المخالفون السبب، يريدون أن يثبتوا فضيلة عائشة، يريدان البخاري ومسلم أن يثبتا فضيلة عائشة وأن ينكر فضيلة أمير المؤمنين صلوات الله عليه التي تناقض تلك الفضيلة، وهذا فيه تكذيب لعائشة بالضرورة. أيضا من جملة من ردوا على عائشة في ادعائها هذا هو ابن عباس، كما روى ابن سعد في طبقاته في الجزء الثاني الصفحة 263، والمتقي الهندي في كنز العمال الجزء الرابع الصفحة 55، عن أبي غطفان قال: سألت ابن عباس: أرأيت رسول الله توفي ورأسه في حجر أحد؟ قال: توفي وهو مستند إلى صدر علي، مو إلى صدر عائشة. قلت: فإن عروة بن الزبير اللي خالته تكون عائشة حدثني عن عائشة أنها قالت: توفي رسول الله بين سحري ونحري. شلون تقول أنت أنه توفي وهو مستند إلى صدر علي، وعروة يحدثني عن عائشة أن الرسول توفي بين سحرها ونحرها؟ فقال ابن عباس: أتعقل عاقل أم لا؟ والله لتوفي رسول الله وإنه لمستند إلى صدر علي وهو الذي غسله، فلا تذكر لي كلام عائشة، واعلم أنها قد كذبت في هذا، وكن عاقلا.